السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الأعزاء متتبعين قناة كل يوم طبخة، مرحبا بكم من جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية إن شاء الله. اليوم إن شاء الله غادي نقدم معكم واحد الكيك اللي غنديرو بالتفاح وبالحامض. كيتواتاو بواحد الشكل كبير بزاف التفاح والحامض، وكما كتعرفوا دابا هذا موسم ديال التفاح، فخصنا نتناولوه بكثره، يعني في الكيك، في الحلويات، في بزاف ديال الوصفات، يعني اللي يمكن لنا نتناولوا التفاح ماشي غير بوحدو ولا بالعصير وصافي، بالعكس خصنا نديروا بزاف ديال الوصفات ديال التفاح. وبالنسبه للسيده اللي عندها الاطفال اللي ما تيبغيوش ياكلوا لها التفاح، فبزاف ديال الحيل باش انها توكل لوليداتها التفاح. كما قلت لكم كاينين جوج تفاحات، كاين جوج ديال الحامضات عصرتهم، عطاوني غير هادشي قليل، لان دابا الحامض كما كتعرفوا ناشف شي شويه، ما كاينش داك الحامض اللي كيكون عامر بالماء مزيان. فانا هنا درت جوج حامضات صغار. عندي هنا واحد 3 الخميرات ديال الحلوى بيكين باودر من فئه 8 غرام، يعني 24 غرام المجموع. عندي هنا 6 ديال البيضات، عندي كاس عنبه ديال الزيت، عندي كاس ونص ديال السكر. الا ما درناش الحامض غادي نكتفيو بالكاس وصافي. والدقيق دائما كيبقى على حسب الخليط، ورشه ملح. وبسم الله على بركه الله نبداو طريقه التحضير. اول شيء غادي نبشر هذا التفاح. كما قلت لكم دائما ملي تنبغيو نبشروا شي حاجه اللي ما بغيناهاش تطلق الماء، كنبقاو نديوها على اتجاه واحد، يعني ما كنبقاوش نحكوها، غير كنبشروها كما هكا وصافي. صافي غادي نخوي عليه الحامض باش ما يكحالش، ونخليوه جانبا. بسم الله. نديرو السكر، واحد الرشه ديال الملح، هانتوما من بعد ما تضاعف الحجم ديال البيض والسكر غادي ندير مره واحده الزيت، وغادي ندير قياس قد هكا ديال الماء، بحال الا عندنا كاس عامر ديال الحامض، ولكن يعني نصو الماء ونصو حامض. ومره واحده ندير داك التفاح والحامض، ودابا غادي نبقى ندير ان شاء الله في الدقيق. هذه راه فيها 100 غرام، يعني كاس عنبه. بسم الله، وحده وراه مغربل بطبيعه الحال، جوج، ها 300 غرام. غادي ندخلو بعدا 300 غرام. ندير الخميره ديالي كما قلت لكم 3. صافي ونبداو نخدمو. ندمجو بعدا هاد الدقيق بحال هكا، عاد نطلقو الطراب يخدم. بسم الله. نزيد قياس 50 غرام، يعني 350 غرام اللي دخلنا ديال الدقيق.
صافي. وغادي نديرها في المول اللي دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق ودخلته للمجمد يعني يبرد تماما. وغادي ندخلها ان شاء الله للفران اللي باقي بارد. يعني غادي نشعل الفران، يعني غادي نشعل الفران دابا نيت حتى ندخلها للفران. عاد غادي نشعل غير من التحت، نخليها حتى تطيب مزيان، يعني تنتفخ مزيان ترتفع. عاد غادي نشعل من الفوق ان شاء الله، وغادي تشوفوها معايا ان شاء الله. المهم فاش غادي نشم ريحتها، كل واحد كيفاش كيبغي يقيس الكيك ديالو. انا فاش كنشم الريحه في المطبخ، ريحه الكيك في المطبخ، صافي كنعرف انه راه طاب. وغادي نرجع معكم ان شاء الله باش تشوفوا معايا الشكل النهائي. اعزائي المشاهدين، هذا هو الكيك ديالنا من بعد ما وجد. هانتوما شوفوا كيفاش جاي بحال البونج ما شاء الله. المهم كنكتفي هكا بتزيين بسيط وصافي، اللي هو واحد شويه ديال سكر بودره هكا من الفوق وصافي. يعني هذا كنخليه ناشف هكا، كنبغيه مع القهوه ولا مع اتاي كيجي زوين. فغادي نقطع معكم بسم الله واحد طريف بسم الله. هانتوما شوفوا كيفاش داير ما شاء الله، اسفنجي ورائع. وهكا كتكونوا كتستافدوا من التفاح والحامض. كيبقى يعني ولو انه فيه السكر، ولكن كيبقى كوميم صحي لان فيه الفاكهه التفاح والحامض كما قلت لكم. كنتمنى يعجبكم. الا عجبكم مشاهدينا ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه، وكذلك تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. وشكرا لكم جزيل الشكر. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.